الأعزاء، معكم رقية خالد رمضان من محافظة الغربية، طالبة في كلية الآداب قسم إعلام شعبة إذاعة وتلفزيون من جريدة الموقع. حقوق الإنسان ليست للمطالبة فقط، بل هي أداء واجب. نحن الآن من داخل المجلس المصري الدولي لحقوق الإنسان والتنمية، واللي بنشوف أثره في كل مكان بنروح فيه. معنا في لقاء خاص وحصري مع سيادة المستشار حمدي نوارة، رئيس المجلس العربي الإفريقي والدولي للعلاقات الإنسانية والسلام بين الشعوب، ورئيس المجلس المصري الدولي لحقوق الإنسان والتنمية. في البداية برحب بحضرتك سيادة المستشار. أهلا وسهلا بك يا فندم. أهلا وسهلا بك يا أستاذ رقية. أهلا بحضرتك سيادة المستشار، وحابة أبتدي حضرتك بإن أنا سعيدة جدا بلقائي النهارده مع حضرتك. أهلا وسهلا بكم، وإحنا دايما داعمين للطلبة وداعمين لكل أولادنا في كليات الإعلام وغيرها من الكليات الثانية. في البداية حابين نعرف إيه هي الفكرة اللي تم البناء عليها أو أنشئت عليها المجلس المصري الدولي لحقوق الإنسان والتنمية. هي الفكرة جات لي وأنا كنت ماسك مستشار لبعض المنظمات الدولية، جات في أحداث ما يتم في ثورة 2011. لقيت إن اتجاه المنظمات كلها كانت بتطبق أجندة معينة وبتطبق حاجة خاصة بتوجيهات اللي هم بيشتغلوا بيها. فأنا اعترضت إن قلت له إحنا دورنا إيه في اللي بيحصل في الشارع، ودورنا إيه مع المواطنين، ودورنا إيه في التخطيط اللي بيحصل للبلد. قال لي لا، احنا بنطبق التوجيهات اللي بتجيلنا. قلت له انا اسف، انا هقدم استقالتي وانا قادر ان انا اعمل مؤسسه مصريه تكون فعلا بتشتغل لصالح البلد ولصالح المواطن. ودي من هنا جت لي الفكره، وتوجهت بعد كده ان انا عملت المؤسسه تابعه لوزاره التضامن وتابعه الحكومه المصريه، وتبقى مصريه خالصه بنبض مصري وايمان مصري وحب للبلد وحب للديمقراطيه وحب ان انا اكون في خدمه المواطن. تمام جدا. شفنا انه اي شخص بيكون المجلس متاح ان هو يضم اي عضويه للمجلس، اي شخص حابب ان هو ينضم للمجلس مفتوح له ان هو ياخد عضويه. ايه هي صلاحيه اي شخص، الصلاحيه بتاعت اي شخص بيحب ان هو ينضم للعضويه، او ايه هي الاهداف بتاعت المجلس اللي هو بيضيفها لعضوية الشخص دي؟ اولا احنا بابنا مفتوح لاي حد يجي يتقدم لينا انه يطلب العضويه لينا، لكن احنا هنا بقى ان احنا اللي بنأهله ان ازاي يبقى عضو فعال في المجتمع، وان ازاي يشتغل في مجال حقوق الانسان بطريقه علميه. ده دورنا وواجبنا، ان احنا بنديله دوره تدريبيه ان يشتغل في مجال حقوق الانسان، وان يشتغل مع مؤسسات الدوله، يكون بيساعد الدوله على خدمه المواطن وتلبيه طلبات المواطن. معانا نخبة من الدكاترة، ومعانا نخبة من المدربين، ومعانا مراكز تدريب معتمدة بنأهل العضو ان ازاي يكون شغال بطريقة علمية. متاحة مجانا للعضوية لكل الأعضاء. طيب. اللي بيتوجهوا لينا. العضو ده بيستفاد ايه لما بينضم للمجلس؟ نمرة واحد بيستفاد ان هو بيتعلم يعني ايه يشتغل في نشاط حقوق الإنسان. لو ليه مجال عمل في اي مجالات عمل اخرى ان احنا بنقدر نأهله برضه للعمل في مجال الصناعه، في مجال الزراعه، في مجال الانتاج. بنقدر نشتغل نوجه العضو معانا اللي عنده اي بنساعده على حل جميع مشاكله في اي مجال، في اي مجالات. بنكون في ظهره بالمصانع القوميه، بالمساعدات الطبيه، بتسديد كل العقبات اللي بتقابله مع اي جهات حكوميه. النهارده بيبقى يكون العضو يحس ان في مؤسسه قويه في ظهره، بيبقى يقدر يؤدي دوره في المجتمع ويؤدي دوره بالعمل بارتياحيه نفسيه. جميل جدا. طيب بنشوف دايما اللي بيتكلم كتير مش بيعمل. طبعا. حابه بس ان انوه ان المجلس المصري الدولي لحقوق الانسان والتنميه انجازاته دايما هي اللي بتتكلم عنها. طبعا. طيب ايه هي اهم او ابرز الانجازات او التنميه او الفعاليات اللي شارك فيها
احنا شاركنا في الدولة في المراقبة على الانتخابات في جميع الانتخابات السابقة، شاركنا في عمل مؤتمرات، شاركنا في ندوات علمية، شاركنا في وزارة التموين، ان احنا كان عندنا لجنة بتساعد وزارة التموين في ضبط الاسواق، في الاشراف على الاسواق، توصيل الدعم للمستحقين، ضبط قضايا التهريب. كنا موجودين على قدم وساق بنساعد الجهات الامنيه والجهات الحكوميه. اشتغلنا مع وزاره العدل في الاشراف على الانتخابات واللجنه على الانتخابات. اشتغلنا مع وزاره الصحه ان احنا كنا بنوضع عضو من المجلس في كل المستشفيات عشان خاطر يشتغل على حقوق المرضى وتسجيل طلبات. مستشفى الهرم، مستشفى الغردقه بالبحر الاحمر، مستشفى الفيوم المركزي، مستشفى عين شمس التخصصي. طب هي ايه ابرز الخدمات اللي بتقدمها حقوق المركز حقوق الانسان مجلس السنه للمرضى في المستشفيات؟ احنا عملنا طلبات تعدي حوالي 151 طلب علاج عن نفس الدولة. عملنا اخر حاله انا لسه عامل لها اجراء الاسبوع اللي فات، اللي هي تركيب مفصل لشخص عدى 62 سنه، كان واقع في الشارع وما عندوش تامين ولا عليه اي حقوق، فجرينا وعملنا له علاج على نفس الدوله وتوجهنا لمستشفى العجوزه. اتفضلوا مشكورين، راعوا الحاله وعملوا له الاجراء اللازم، ان هو كان عشان يركب مفصل كان عنده مشكله في الكبد وعنده مشكله في ميه على الرئه وعنده مشاكل صحيه كتيره جدا. الحمد لله قدروا يعالجوا الحالات دي كلها، وبعد كده بقى مؤهل ان هو يخش يعمل عمليه تركيب المفصل في الحوض. طيب سياده المستشار، المراه تعتبر نصف المجتمع. طبعا ما كانتش كل المجتمع، لان هي زي ما بيقولوا، ازاي قدرتوا توفروا للمراه صلاحيه حقوقها على مر التاريخ والرسول؟ ده مش احنا بس اللي بنوفر حقوقها يا فندم، المرأة ليها كافة حقوقها كل دساتير العالم وكل الأديان، وأخص الدين الإسلامي أكتر دين اختص المرأة بالحقوق. ومصر كانت من الدول الرائدة إن هي اهتمت بحقوق المرأة. سيادة الرئيس كان من أول الداعمين إن هو ادى المرأة كامل حقوقها. كل القوانين اللي اتعدلت السنه دي والسنين اللي فاتت كلها كانت بتشمل حقوق المراه. احنا من صميم اليقين عندنا ان عندنا اللجنه الدفاع عن المراه فيها لا يقل عن حوالي 151 سيده بتعمل على الدفاع عن حقوق المراه، بتعمل على توعيه المراه غير متعلمة، بتعمل على مساعدة المرأة المعيلة، بتعمل على محو الأمية للمناطق اللي ما وصلهاش النتيجة تاخد تعلم نفسها عشان خاطر تعلم أولادها. دايما نخش ونساعد المرأة. وفي بعض السيدات كتيرة جدا اللي لجأت لنا كان ليها حقوق مش عارف تاخدها من طريقها، الحمد لله قدرنا نقف معاها وندعمها ونجيب لها كافة حقوقها. وبعض السيدات برضه كان ليهم مشاكل في التعليم خلصناها لها، وليها مشاكل في الصحه خلصناها لها. لازم يكون في يقين ان احنا نبقى عندنا يقين ان المراه هي كل المجتمع، عشان يبقى عندنا جيل صالح بعد كده. يبقى لازم ننمي المراه الاول وبعدين نبتدي نسال عن الجيل اللي طالع شكله ايه. لو عندنا مراه صالحه فعندنا جيل صالح. فده ايماننا بدور المراه ان هي مش نص المجتمع، هي كل المجتمع. طيب ايه هي اهم الشروط اللي المجلس الفتره ديت او اهم الانجازات اللي الفتره ديت المجلس بيهتم بيها؟ احنا مسلطين الضوء على الدور خصوصا تحت القيادات الحكوميه. ايوه احنا مسلطين الضوء دلوقتي ازاي ان احنا ننمي الانسان. تنمية الإنسان أهم من الدفاع عن حقوق الإنسان، لأن هو كل أول شيء في حقوق الإنسان بناء الإنسان الأول. إن إحنا النهاردة عايزين نعمل مشروعات يبقى عندنا مجتمع قوي قادر ينتج
علشان احنا ما نبقاش محولين لسوق مستهلك، سوق جاذب للمناطق الغربيه. لا، عايزين نتحول تاني ان احنا نبقى دوله منتجه. احنا بنشتغل على ده ازاي نبقى عندنا انتاج من دراعنا، من سواعدنا، من منتجاتنا، ما نحتاجش للمنتجات الغربيه عشان خاطر نبقى قادرين ان يبقى عندنا اقتصاد قوي. لازم ننتج من نفسنا، لازم نعمل مشاريع، نرجع تاني للمشاريع اليدويه، المشاريع الصغيره، المشاريع الانتاجيه، الجلود المصريه، الزراعات المصريه، المنتجات الصناعيه اللي بتقوم على الزراعه. لازم نرجع العهد ده تاني. فاحنا بنشتغل على التنوير في الدور التنموي ده اللي احنا شغالين على الفتره اللي جايه. وعندنا الدكتور احمد فريد هو المدير العام للمؤسسه، وهو هيتكلم معاكم على الدور التنموي اللي احنا هنشتغل فيه، والمؤسسه شاركت في المشروعات شكلها ايه، وايه اهم المشروعات اللي احنا داخلين عليها، والمحافظات اللي داخلين ننمي فيها الدور التنموي. هنهي مع حضرتك اخر سؤال عن الخدمات اللي بتقدموها لاطفال الشوارع حاليا علشان نطلع جيل واعي قادر على التنميه، وان احنا نحافظ على الجيل ده. والله انت تطرقت لموضوع شائك جدا، هو اطفال الشوارع ده موضوع شائك، وموضوع ما كانش الدوله كلها تتكاتف فيه. هنقابل فيه، احنا عاملين رصد وبحث ان في مافيات بتتربح من وراء اطفال الشوارع. فاحنا كمؤسسه ما نقدرش على المشروع ده لوحدينا، احنا اشتغلنا توعيه، التوعيه لوحدها لا تكفي. محتاجين ان احنا نتكاتف مع كل مؤسسات الدوله، من ضمنها المؤسسات الامنيه والمؤسسات العلميه والمؤسسات الطبيه. احنا كله يتكاتف عشان يواجه المشكله دي، ونقدر نقول مصر خاليه من تشرد الاطفال. يبقى لازم الكل يتواجد في ايد واحده ويعملوا على المشروع ده. المشروع ده مش صغير، المشروع ده ضخم، المشروع محتاج تكاتف ايدي بين كل مؤسسات الدوله وكل مؤسسات المجتمع المدني والمنظمات الدوليه كلها بتطالب ده. عشان نحقق ده لازم يبقى في تكاتف محلي اولا ثم تكاتف دولي. طب حضرتك من منظومه قضيتنا النهارده ممكن توجه رساله للجهات الحكوميه او اي منظومه ان احنا نتكاتف لنحل المشكله ديت، علشان طبعا الطفل هو البذره او الثمره اللي بنزرعها علشان نبنيها ونبني جيل صاعد قادر على افاده البلد. هو اول حاجه انا بناشد فيها، بناشد السيد وزير الداخليه ان هو يواجه العصابات اللي بتتربح من وراء تشغيل الاطفال، وان يضرب بيد من قوه من حديد على اي حد يستغل الاطفال في التسول وعماله الاطفال بدون تصريح. كل الكلام ده لازم يواجهه بيد من حديد. ولو قدرنا نقضي على العصابات دي هنقدر بعد كده نشتغل في دور المجتمع المدني والمجتمع الدولي هيقدر يشتغل بارتياحيه في الشارع المصري. بشكر حضرتك سياده المستشار حمدي نوارة رئيس المجلس لحقوق الانسان والتنميه على هذا الحوار المثمر. تحياتي يا فندم، واتمنى لكم التوفيق، وربنا يديم عليكم الستر والصحه كده، ويديم علينا مصر دايما امنه مستقره قويه باذن الله. امين يا رب. تحيا مصر. تحيا مصر.